أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الفيديو تاع اليوم خصصناه إلى تمرين من وحدة المتابعة الزمنية لتحول كيميائي في وسط مائي. نص هذا التمرين ستجدونه في صندوق الوصف. دائما ننصحكم نقول لكم حاولوا، وأي صعوبة وجدتها يمكنكم اللجوء إلى الشرح الموجود في هذا الفيديو. بالنسبة لنص التمرين، فاللحظة T يساوي صفر، وعند درجة حرارة ثابتة نمزج حجما V1 يساوي 100 سنتيمتر مكعب. لاحظوا باللي وحدة الحجم هنا هي سنتيمتر مكعب. ديروا في بالكم حاجة، باللي 1 سنتيمتر مكعب يساوي 1 مليلتر من محلول حمض الأوكزاليك. الصيغة الكيميائية تاعو H2C2O4 مع حجم V2 يساوي V1 أي يساوي 100 مليلتر من محلول بيكرومات البوتاسيوم. الصيغة الكيميائية تاعو 2 كازي زي Cr2 و2 ناقص وقطرات من محلول حمض الكبريت المركز. ما هو دور حمض الكبريت المركز هنا؟ دور حمض الكبريت المركز هو جعل الوسط حامضي أو جعل المزيج تفاعلي حامضي، بمعنى آخر تكون H3O زايد أو H زايد بوفرة. النتائج التجريبية للتحول الكيميائي مكنت من رسم المنحنيين البيانيين المبينين في الشكل 1 و 2. لاحظوا باللي المنحنيات هذه بالنسبة للشكل 1 أعطاني منحنيات تاع تغير كمية المادة المتبقية للمتفاعلين بدلالة التقدم X، والمنحنى الثاني هو منحنى كمية المادة الناتجة بدلالة الزمن T. الآن ندير قراءة للمنحنى الأول. لاحظوا بداية المنحنى الممثل لتغيرات كمية مادة المتفاعل H2C2O4. إحداثيات هذه النقطة هي صفر، وبالنسبة للترتيبة لاحظوا باللي توافق 7.5 سنتيمتر، ولدينا من مقياس الرسم كل 1 سنتيمتر يقابل 0.4 مليمول. معنى هذا أن الترتيبة هنا راح تكون 7.5 في 0.4 راح نلقاوها 3 مليمول. السؤال مطروح: ماذا تمثل هذه الترتيبة؟ هذه الترتيبة تمثل كمية المادة للمتفاعل H2C2O4 عندما يكون X يساوي صفر. ومتى يكون X يساوي صفر؟ عند اللحظة T يساوي صفر. إذن كمية المادة هذه المقدرة بثلاثة مليمول تمثل كمية المادة الابتدائية للمتفاعل H2C2O4. نعبر عليها بالعبارة التالية: N صفر H2C2O4 تساوي 3 مليمول. بالنسبة للمستقيم الثاني والذي يمثل أو المنحنى الثاني والذي يمثل تغيرات كمية المادة المتبقية للمتفاعل Cr2O2 ناقص، لاحظوا باللي نقطة تقاطع المستقيم مع محور التراتيب إحداثيتها الفاصلة صفر والترتيبة هي 0.8. إذن هذه الترتيبة تمثل كمية المادة الابتدائية للمتفاعل Cr2O2 ناقص. نعبر عليها بالعبارة N0 Cr2O2 ناقص تساوي 0.8 مليمول. إضافة إلى ما تنبئنا به هذه المنحنيات أنه يمكننا استخراج المتفاعل المحد والتقدم العظمي. كيف ذلك؟ لاحظوا جيدا هذه المنحنيات في الحالة هذه تبين لي باللي التفاعل راهو مازال ما خلصش، لأن احنا عندنا التحول تام، والتحول تام معناه أن كمية مادة أحد المتفاعلات في الحالة النهائية تساوي صفر. يعني يكون التحول تام إذا كانت كمية المادة في الحالة النهائية تساوي صفر. بمعنى آخر المنحنى الذي يقطع محور الفواصل أولا هو الذي معناه المتفاعل راهو محد. لاحظوا باللي المنحنى هذا يقطع محور الفواصل في النقطة هذه التي إحداثيتها هنا بالنسبة للفاصلة 0.8 والترتيبة صفر. وش معناه الترتيبة صفر؟ معناه أن كمية المادة في الحالة النهائية للمتفاعل Cr2O2 ناقص تساوي صفر. لاحظوا المنحنى الثاني راح يكون الامتداد تاعو على النحو التالي: راح يواصل التفاعل لما يصل إلى هذه النقطة يتوقف. علاه توقف؟ لأنه التفاعل خلاص، وبالتالي المتفاعل H2C2O4 راهو متفاعل بزيادة. كيف عرفنا باللي التفاعل خلاص؟ بما أن المتفاعل هذا عند هذه الفاصلة القيمة تاعو أو الترتيبة تاعو تساوي الصفر، يعني كمية المادة تاعو خلاص. بمعنى آخر أن المتفاعل هذا قلنا راهو خلاص. من المستحيل المنحنى هذا راح يواصل الامتداد تاعو والمتفاعل هذا راهو خلاص، لأنه المتفاعلين هذم يتفاعلوا مع بعضهم، لأنه مادام خلاص كمية المادة هذه تسمى التفاعل راح يتوقف اللهن وما يكونش امتداد. إذن إحداثية هذه النقطة بالنسبة للفاصلة راح تكون 0.8، والترتيبة راح تكون ندير إسقاط بالنسبة لمحور التراتيب راح تمثل هذه القيمة أي 0.6 مليمول. الآن بالنسبة للتقدم نلاحظوا باللي أعظم قيمة يوصل لها التقدم هي هذه الفاصلة والتي تساوي 0.8 وتمثل التقدم العظمي، أي أن X ماكس هنا
راه يساوي 0.8 مليمول. هذه قراءة بالنسبة لي الشكل واحد. السؤال الأول: علما أن الثنائيتين المشاركتين في التفاعل، أعطانا الثنائيتين المشاركتان في التفاعل وهي الثنائية الأولى المتمثلة في CO2 و H2 CO2 O4، والثنائية الثانية اللي هي Cr2 O2 ناقص وCr3 زائد. قال لك تأكد أن معادلة التفاعل للتحول المدروس تكتب على هذا الشكل. معادلة التفاعل هذا هي معادلة تفاعل أكسدة إرجاع. باه نكتب معادلة تفاعل أكسدة إرجاع انطلاقا من ثنائيتين، راح نكتب المعادلة النصفية الموافقة للثنائية الأولى، ثم نكتب المعادلة النصفية الموافقة للثنائية الثانية، ثم نكافئ بين الإلكترونات تاعهم ثم نجمعهم طرفا لطرف. إذا بالنسبة للثنائية الأولى راح نبداو بالثنائية اللي يكون فيها المتفاعل H2C2O4، يعني راح نبدا بالثنائية هذه. كيف نكتب المعادلة النصفية؟ إذا نبدأ بالمتفاعل المتمثل في H2C2O4 نكتبه على الجهة اليسرى. في الطرف الأيمن راح نكتب ناتج التفاعل المتمثل هنا في CO2. لاحظوا باللي المعادلة هذه راني بديت H2C2O4 الذي يمثل هنا مرجع. إذا مادام بديت بالمرجع فهذه المعادلة نسميوها معادلة نصفية للأكسدة. نوازن هذه المعادلة بالنسبة للذرات. لاحظوا باللي في الطرف هذا عندي 2 ذرات كربون، في الطرف هذا عندي ذرة واحدة، إذا راح نضرب لهنا في 2. بالنسبة للأكسجين في الطرف هذا عندي 4، في الطرف هذا راهو توازن تلقائيا لأنه 2 في 2 4. بالنسبة للهيدروجين في الطرف هذا عندي 2 ذرات، الطرف هذا ما عنديش، إذا راح نضيف لهنا 2 H زائد. لماذا؟ القاعدة تقول لك الأكسجين نوزنوه بإضافة جزيئات الماء، والهيدروجين نوزنوه بإضافة شوارد الأش زائد. الآن نوزنها من ناحية الشحنات. من الأفضل كتابة الصيغة العامة للمعادلة النصفية للأكسدة، ونشكل معادلة من الدرجة الأولى بمجهول آل ونحل هذه المعادلة. الصيغة العامة للمعادلة النصفية للإرجاع هي من الشكل راد يساوي OX زائد NE، يعني الطرف هذا راح نزيد له هنا زائد NE ناقص، ونشكل معادلة من الدرجة الأولى بمجهول آل. كيف نشكلوها؟ نلاحظوا باللي بالنسبة لهذا الجزيء متعادل كهربائيا، يعني الشحنة تاعو راهي صفر. CO2 متعادل كهربائيا الشحنة تاعو صفر، زائد 2 H زائد عندي زوج شحنات موجبة راح نكتبوهم على الشكل زائد 2 زائد آن في ناقص 1 راح تعطيني ناقص آن. راح ننقل ناقص آن إلى الطرف هذا فيصبح عندي زائد آن يساوي 2. إذا باه تكون المعادلة هذه موزونة من ناحية الشحنات، أي المعادلة النصفية هذه تكون موزونة من ناحية الشحنات، لازم يكون آن يساوي 2، يعني راح نضيف لهنا 2 إلكترون. أو توزنها بالطريقة المعتادة، راح تقول في الطرف هذا عندي 0 شحنة، في الطرف هذا عندي زوج موجبين. أنا ما نقدرش نضيف الشحنات الموجبة، يعني ما نقدرش نقول نضيف زوج موجبين له، أنا نقدر نضيف الشحنات السالبة والمتمثلة في الإلكترونات. إذا زوج موجبين لازم لهم زوج سالبين، يعني راح نضيف منها ناقص 2. ناقص 2 زائد 2 راح يساوي 0. إذا راح نكتب لهنا مباشرة زائد 2 إلكترون. نمر إلى الثنائية الثانية والمتمثلة في Cr2O2 ناقص Cr3 زائد. نكتب المعادلة النصفية تاعها. راح نبدأ بالمتفاعل المتمثل هنا في المؤكسد Cr2O2 ناقص. ناتج التفاعل راح يكون Cr3 زائد. المعادلة هذه بديت بالمؤكسد فهي معادلة نصفية للإرجاع. نوزنها من ناحية الذرات. لاحظوا بلي في الطرف هذا عندي 2 ذرات من Cr، في الطرف هذا عندي ذرة واحدة راح نضرب لهنا في 2. بالنسبة للأكسجين عندي 7 ذرات أكسجين، من هنا راح نضيف من هنا 7 جزيئات ماء. الآن بالنسبة للهيدروجين لاحظوا بلي في الطرف هذا عندي 14 هيدروجين، في الطرف هذا ما عنديش، إذا راح نضيف 14 H زائد. الآن نوزنها من ناحية الشحنات. لاحظوا بلي في الطرف هذا عندي ناقص 2 زائد 14 في 1 يعني زائد 14 موجبين، ومن هنا عندي 2 في 3 يعني عندي 6 موجبين، ناقص 12 زائد 14 زائد 12، يعني في الطرف هذا عندي 12 موجبين وفي الطرف هذا عندي 6 موجبين. راح نضيف للطرف هذا 6 سلبين، بمعنى ناقص 6. 12 ناقص 6 راح تعطيني زائد 6، زائد 6 تكافئ زائد 6، بمعنى هنا راح نضيفه زائد 6 إلكترون. أو نوزنها بكتابة الصيغة العامة للمعادلة النصفية للإرجاع، والتي هي من الشكل OX زائد NE يساوي راد، يعني هنا راح نكتب زائد NE، ثم نشكل معادلة من الدرجة الأولى بمجهول آن ونحل هذه المعادلة. كيف نشكل المعادلة هذه؟
بالمجهول آن. لاحظوا باللي الجزيء هذا عنده زوج شحنات سالبة، يعني راح نكتب لهنا ناقص 2. بالنسبة لشاردة الآش زايد، لاحظوا باللي راهو مضروبة في 14، يعني عندي لهنا زايد 14 زايد آن في ناقص 1 راح تعطيني ناقص آن تساوي 2 في 3 راح نكتب زايد 6 زايد 7 في 0 راح تعطيني 0. لاحظوا باللي ناقص 2 زايد 14 بمعنى زايد 12 ناقص آن تساوي زايد 6. ننقل زايد 6 إلى الطرف هذا فيصبح ناقص 6، وننقل ناقص آن إلى الطرف هذا فيصبح زايد آن، ومنه المعادلة تكون من الشكل زايد 12 ناقص 6 تساوي آن، ومنه آن يساوي 12 ناقص 6 ويساوي 6. يعني اللي هنا راح نكتبه 6 إلكترونات. أنت تختار طريقة اللي تساعدك باه تقدر توزن بها. لاحظوا باللي هاتين المعادلتين غير متكافئتين من ناحية الإلكترونات، اللي هنا كاينين زوج واللي هنا كاينين 6. يعني المعادلة هذه باه نكافئهم راح نضربها في 6، والمعادلة هذه راح نضربها في 2. لاحظوا باللي 6 تساوي 2 في 3، بمعنى آخر راح نختزل 2 من هنا ونختزل 2 من هنا، بمعنى آخر المعادلة هذه راح نضربها في 3، والمعادلة هذه راح نضربها في 1، ثم نجمعهم طرفا لطرف. لاحظوا 3 في 1 اش 2 سي 2 او 4 هي 3 اش 2 سي 2 او 4 زايد سي ار 2 او 7 2 ناقص، لأنه لهنا راهي مضروبة في 1 يعني تقعد كما راهي، زايد 14 اش زايد 6 إلكترون تساوي. نروحوا للطرف الثاني، 3 في 2 راح تعطينا 6 سي او 2، 3 في 2 راح تعطينا 6 اش زايد 3 في 2 راح تعطينا زايد 6 إلكترون. الطرف الثاني راح يقعد كما راهو، بمعنى زايد 2 سي ار 3 زايد 7 اش 2 او. إذا واش تلاحظوا هنا كاينه 6 إلكترونات راح تروح مع 6 إلكترونات، هنا كاينين 6 اش زايد ولا هنا كاينين 14 اش زايد. إذا راح ننقل 6 اش زايد إلى الطرف هذا، ديما ننقل صغير إلى الجهة اللي فيها الكبير. بمعنى آخر تصبح المعادلة هذه من الشكل 3 اش 2 سي 2 او 4 زايد سي ار 2 او 7 2 ناقص، قلنا 14 اش زايد ناقص 6 اش زايد، لأنه 6 اش زايد راهي موجبة كنقولها للطرف هذه تصبح ناقص 6. قلنا زايد 14 اش زايد ناقص 6 اش زايد تساوي 6 سي او 2 زايد 2 سي ار 3 زايد 7 اش 2 او. لاحظوا باللي 14 اش زايد ناقص 6 اش زايد هي 8 اش زايد. لماذا عندي 14 اش زايد ناقص 6 اش زايد؟ راح نخرجوا اش زايد كعامل مشترك وتساوي 14 ناقص 6 الكل في اش زايد. 14 ناقص 6 هي 8 اش زايد. اذا هذه راح نعوضوها ب 8 اش زايد، ونعلم ان اش زايد اش 2 او يساوي اش 3 او زايد. يعني المعادلة هذه راح نحولها، والله بمعنى آخر راح نكتبوها بدلالة اش 3 او زايد، لأنه المعادلة المعطاة عندنا تلاحظوا باللي راهي مكتوبة بدلالة اش 3 او زايد. لاحظوا بما أن لهنا عندي 8 اش زايد راح نضيف 8 جزيئات ماء للطرف هذا، ونضيف للطرف هذا كذلك 8 جزيئات ماء. يعني راني ما درت والو المعادلة هذه، نقدر نختزل 8 جزيئات ماء من هنا و8 جزيئات ماء من هنا. الآن 8 اش زايد 8 اش 2 او، نقدروا نخرجوا 8 كعامل مشترك فتصبح المعادلة من الشكل 8 اش زايد اش 2 او، واش زايد اش 2 او هو اش 3 او زايد، وبالتالي راح نتحصلوا على 8 اش 3 او زايد. و7 اش 2 او زايد 8 اش 2 او راح تعطينا كذلك 7 زايد 8 هي 15 اش 2 او. إذا في الختام راح نتحصلوا على المعادلة التالية 3 اش 2 سي 2 او 4 زايد سي ار 2 او 7 2 ناقص زايد 8 اش 3 او زايد تساوي 6 سي او 2 زايد 2 سي ار 3 زايد 15 اش 2 او. لاحظوا باللي المعادلة هذه هي نفسها هذه. السؤال الثاني قال لك أنشئ جدولا لتقدم هذا التفاعل. جدول تقدم التفاعل راح يكون بالشكل هذا. السؤال الثالث جد المتفاعل المحيط والتقدم الأعظمي إكس ماكس بطريقتين مختلفتين. هنا راح نعتمد على البيانات، والطريقة الثانية انطلاقا من جدول تقدم التفاعل. اعتمادا على البيان كيفاه نوجد المتفاعل المحيط؟ لاحظوا عند تمديد البيان فإن المستقيم الذي يقطع محور الفواصل أولا هو الذي يمثل المتفاعل المحيط.
نكتب لهنا عند تمديد المستقيمات الممثلة لتغيرات كمية مادة المتفاعلات، فإن المستقيم الذي يقطع محور الفواصل أولا هو المتفاعل المحيط. لماذا؟ لأنه لهنا عندما يقطع محور الفواصل وش قلنا الترتيبات تكون تساوي الصفر، يعني كمية المادة المتبقية للمتفاعل لهنا CR2 ناقص راهي تساوي الصفر، ومنه فإن المتفاعل المحيط هو CR2 ناقص. قلنا بالنسبة للتقدم الأعظمي لاحظوا باللي لما يقطع محور الفواصل هذا المنحنى فإن التفاعل يتوقف. أعظم قيمة يوصل لها التقدم هذه التي تمثل الفاصلة هذه والتي تساوي 0.8 ميليمول نسميها التقدم الأعظمي. نكتب لهنا وإكس ماكس يساوي 0.8 ميليمول. بالنسبة للطريقة الثانية راح تكون اعتمادا على جدول تقدم التفاعل. لدينا كمية المادة الابتدائية للمتفاعل H2C2O4 وجدناها من خلال البيان تساوي 3 ميليمول، وكمية المادة الابتدائية للمتفاعل CR2 ناقص كذلك من خلال البيان وجدناها تساوي 0.8 ميليمول. الآن كيف نوجد المتفاعل المحيط؟ أولا بفرض أن H2C2O4 متفاعل محيط، هذا معناه أن كمية المادة تاعو أي انفينال H2C2O4 تساوي صفر، وعبارة كمية المادة المتبقية في الحالة النهائية هي من الشكل انفينال للمتفاعل H2C2O4 تساوي ان صفر لهذا المتفاعل ناقص 3 إكس ماكس. قلنا باللي كمية المادة المتبقية راح تساوي صفر، يعني العبارة هذه تساوي صفر، وعندنا ان صفر هي 3 ميليمول ناقص 3 إكس ماكس تساوي صفر. من هنا نخرجوا إكس ماكس يساوي 3 على 3 ويساوي 1 ميليمول. ثانيا راح نفرض أن CR2O2 ناقص متفاعل محيط، معناه كمية المادة المتبقية في الحالة النهائية لهذا المتفاعل تساوي صفر، وعبارة كمية المادة المتبقية هي ان صفر ناقص إكس ماكس، يعني ان صفر للمتفاعل CR2O2 ناقص إكس ماكس تساوي صفر، وعندنا كمية المادة الابتدائية هي 0.8 ميليمول ناقص إكس ماكس تساوي صفر، ومنه إكس ماكس هنا راح تساوي 0.8 ميليمول. على واه قلنا لهنا ميليمول، نلاحظوا باللي وحدة كمية المادة بالنسبة لمحور التراتيب هي الميليمول. بما أن 0.8 أقل من 1 فإن إكس ماكس لهنا راح يكون يساوي 0.8 ميليمول، والمتفاعل المحيط هنا هو المتفاعل الموافق لقيمة إكس ماكس وهو CR2O2 ناقص، والمتفاعل المحيط هو CR2O2 ناقص. السؤال الرابع، حدد سلما لمحور تراتيب منحنى الشكل 2 مع التعليل. الآن كيف نعينوا سلم محور التراتيب؟ لاحظوا من خلال هذا المنحنى الذي يمثل منحنى تغيرات كمية المادة الناتجة للناتج CR3. من خلال هذا المنحنى نقدر نحدوا القيمة البيانية لكمية المادة الناتجة في الحالة النهائية والتي تمثل هذه الترتيبة. لاحظوا بلي هذه الترتيبة تمثل ان فينال للناتج CR3 زائد، بمعنى آخر قلنا كمية المادة الناتجة في الحالة النهائية للناتج CR3 زائد. ولدينا من خلال جدول تقدم التفاعل أن كمية المادة الناتجة أو عبارة كمية المادة الناتجة للناتج CR3 زائد تكتب على الشكل 2 إكس ماكس، وعندنا إكس ماكس يساوي 0.8 ميليمول. من هنا راح نقدر نستخرج قيمة كمية المادة في الحالة النهائية للناتج CR3 زائد والتي تساوي 2 في 0.8 وتساوي 1.6 ميليمول. نلاحظوا باللي الترتيبة هذه قيمتها هي 1.6 ميليمول، لهنا تكون كمية المادة نقولوا بالميليمول. إذن القيمة هذه 1.6 توافق لاحظوا 4 سنتيمتر. إذن كيف نستخرج مقياس الرسم؟ لدينا 4 سنتيمتر توافق 1.6 ميليمول. إذن 1 سنتيمتر راح يقابل إكس، ومنه إكس يساوي 1.6 تقسيم 4 وراح نلقاوه يساوي 0.4 ميليمول. إذن مقياس الرسم راح يكون من الشكل 1 سنتيمتر يقابل 0.4 ميليمول، يعني هنا نكتبو 0.4. هذا هو مقياس الرسم بالنسبة لمحور التراتيب. السؤال الخامس، احسب قيمة سرعة التفاعل العظمية. المقصود هنا بحساب قيمة سرعة التفاعل العظمية هو حساب سرعة التفاعل عند اللحظة يساوي الصفر. الآن منين راح ننطلقوا باه نقدروا نحسبوا قيمة سرعة التفاعل عند اللحظة يساوي الصفر؟ راح ننطلقوا من عبارة سرعة التفاعل. عندنا عبارة سرعة التفاعل هي من الشكل dx على dt،
نعلم أن هذه العلاقة يكون لها تطبيق مباشر إذا أعطانا منحنى تغيرات التقدم x بدلالة الزمن، لكن لهنا أعطانا منحنى تغيرات كمية المادة الناتجة للناتج CR3 زائد بدلالة الزمن. إذن راح نوجد علاقة تربط بين x و ان CR3 زائد. بمعنى آخر راح نوجد عبارة سرعة التفاعل تكون من الشكل A في d ان CR3 زائد على dt. الآن من أين سننطلق باه نلقاو عبارة تربط بين كمية المادة الناتجة والتقدم x؟ راح نروحو لجدول تقدم التفاعل، ومن خلال الحالة الانتقالية يعني عند اللحظة t عندنا كمية المادة الناتجة عند اللحظة t تساوي 2 x dt. لدينا كمية المادة الناتجة عند اللحظة t للناتج CR3 زائد تساوي 2 x dt، ومنه x dt يساوي ان CR3 زائد على 2، وهذه نقدر نكتبها من الشكل 1 على 2 في ان CR3 زائد. رانا نهضروا عند اللحظة t. عند الاشتقاق أو باشتقاق هذه العبارة بالنسبة للزمن راح نلقاو مشتق x هو dx على dt يساوي مشتق 1 على 2 ان تي لCR3 زائد. مشتق 1 على 2 في ان تي لCR3 زائد أي مشتق كمية المادة للناتج CR3 زائد. لاحظوا بلي 1 على 2 هو ثابت راح يخرج خارج المشتق، يعني تصبح هذه العلاقة من الشكل نصف في مشتق كمية المادة للناتج CR3 زائد عند اللحظة t بالنسبة للزمن. هذه تمثل dx على dt، و dx على dt هي عبارة سرعة التفاعل. إذن من هنا نقول باللي عبارة سرعة التفاعل بدلالة كمية المادة الناتجة للناتج CR3 زائد هي 1 على 2 في مشتق كمية المادة الناتجة للناتج CR3 زائد عند اللحظة t على dt. الآن باه نحسبوا عبارة سرعة التفاعل عند اللحظة t راح نرسم المماس عند هذه اللحظة، ثم نختار نقطتين من هذا المماس، ولتكن النقطة هذه التي إحداثيتها 0 والنقطة هذه التي إحداثيتها بالنسبة للفاصلة 4 وبالنسبة للترتيبة راح تكون 1.2. نطبقوا في عبارة سرعة التفاعل راح نتحصلوا على العلاقة التالية. قلنا المقدار هذا رياضيا يمثل ميل المماس، وتحسب قيمته بحساب قيمة فروق التراتيب على قيمة فروق الفواصل. إذن V تساوي 1 على 2 في الترتيبة الثانية الموافقة لكمية المادة عند اللحظة 2 ناقص الترتيبة الأولى الموافقة لكمية المادة عند اللحظة 1 على T2 ناقص T1. نديرو تطبيق عددي V يساوي 1 على 2 هو 0.5. كمية المادة أو الترتيبة الثانية هي 1.2 ناقص 0 على 4 ناقص 0، ومنه قيمة سرعة التفاعل عند اللحظة T يساوي 0 تساوي 0.15 ميليمول على الدقيقة، وتساوي 0.15 في 10 قوة ناقص 3 مول على الدقيقة، لأنه كي نحولو من الميليمول إلى المول راح نضرب في 10 قوة ناقص 3. السؤال اللي بعد هذا قال لك استنتج قيمة السرعة الحجمية للتفاعل عند اللحظة t يساوي 0. الآن كيف نستنتج قيمة سرعة التفاعل أو السرعة الحجمية للتفاعل عند اللحظة t يساوي 0؟ لدينا عبارة السرعة الحجمية للتفاعل هي من الشكل v ل v يساوي 1 على v dx على dt، وعندنا dx على dt قلنا هي سرعة التفاعل، ومنه عبارة السرعة الحجمية للتفاعل تساوي 1 على v في سرعة التفاعل وتساوي v على v، حيث v حجم المزيج التفاعلي ويساوي v1 زائد v2، ومنه السرعة الحجمية للتفاعل عند اللحظة t يساوي 0 أو قيمة السرعة الحجمية للتفاعل عند اللحظة t يساوي 0 تساوي v لقيناها هي 0.15 في 10 قوة ناقص 3 مول على الدقيقة على حجم المزيج التفاعلي اللي هنا قلنا هو 100 مليلتر زائد 100 مليلتر تساوي 200 مليلتر. نحولها للتر راح نضرب في 10 قوة ناقص 3 بمعنى تقسيم 0.2 لتر، ومنه قيمة السرعة الحجمية للتفاعل عند اللحظة t يساوي 0 تساوي 0.075 في 10 قوة ناقص 3 مول على اللتر في الدقيقة، وتساوي 7.5 في 10 قوة ناقص 5 مول على اللتر في الدقيقة. بالنسبة للسؤال السادس، بين أن كمية المادة الناتجة عند زمن نصف التفاعل تساوي كمية المادة الناتجة في الحالة النهائية للناتج CR3 زائد على 2، ثم استنتج قيمة زمن نصف التفاعل T اندمي. 6. إثبات العلاقة كمية المادة الناتجة عند زمن نصف التفاعل للناتج CR3 تساوي كمية المادة الناتجة للناتج CR3 زائد في الحالة النهائية على 2. إذا منين راح نطالبوا بها نثبتوا العلاقة هذه؟ دائما
جل العلاقات راح ننطلقوا من جدول تقدم التفاعل. لدينا كمية المادة الناتجة عند اللحظة T للناتج CR3 زائد تكتب على الشكل 2x dt عند اللحظة اندمي. تصبح هذه العلاقة من الشكل ان تي اندمي للناتج CR3 زائد تساوي 2x تي اندمي. ولدينا من تعريف زمن التفاعل x تي اندمي يساوي x ماكس على 2. نعوض العبارة هذه في علاقة كمية المادة الناتجة عند اللحظة اندمي، فتصبح هذه العلاقة من الشكل 2 في x ماكس على 2. 2 يختزل مع 2 ومنه عبارة كمية المادة الناتجة عند اللحظة اندمي تساوي x ماكس. ولدينا كذلك من جدول تقدم التفاعل أن كمية المادة الناتجة للناتج CR3 زائد عند اللحظة T فينال تساوي 2x ماكس. هذه نعبر عليها بالعلاقة التالية، وأن كمية المادة الناتجة في الحالة النهائية راح نعبر عليها بالعلاقة ان فينال للناتج CR3 زائد تساوي 2x ماكس. من هنا راح نخرجوا x ماكس يساوي كمية المادة الناتجة في الحالة النهائية للناتج CR3 زائد على 2. الآن نعوض عبارة x ماكس في هذه العلاقة، فنتحصل على أن كمية المادة الناتجة للناتج CR3 زائد عند اللحظة اندمي تساوي كمية المادة الناتجة في الحالة النهائية للناتج CR3 زائد على 2، وهو المطلوب. الآن قال لك استنتج قيمة تي اندمي. بما أن كمية المادة الناتجة عند تي اندمي تساوي كمية المادة الناتجة في الحالة النهائية والتي تساوي 1.6 تقسيم 2 بمعنى تساوي 0.8 مول ميلي مول. يعني عند تي اندمي تكون كمية المادة الناتجة هي 0.8 ميلي مول. بمعنى آخر نقول باللي تي اندمي هو الزمن الموافق ل 0.8 ميلي مول. قلنا 0.8 هذه تحصلنا عليها من العلاقة هذه كمية المادة الناتجة في الحالة النهائية هي 1.6 ميلي مول تقسيم 2 راح نتحصلوا على 0.8 ميلي مول. الآن كيف نعينوا تي اندمي؟ راح نبحث عن الفاصلة التي ترتيبها هو 0.8 ميلي مول. الفاصلة التي ترتيبها هو 0.8 ميلي مول. لاحظوا باللي 0.8 توافق القيمة هذه. نديروا إسقاط بالنسبة للمنحنى البياني، نقطة تقاطع مع المنحنى البياني ندير لها إسقاط بالنسبة لمحور الفواصل، فنلاحظ أن الفاصلة هذه تمثل تي اندمي وتساوي 4 مينيت. إذا نقول ومنه تي اندمي يساوي 4 مينيت. السؤال السابع: أنجز الحسابات اللازمة ثم أكمل الفراغ بما يناسبه. بمعنى أوجد قيمة حجم الغاز المنطلق في الحالة النهائية ثم أوجد قيمة تركيز CR3 زائد في الحالة النهائية. إيجاد في فينال CO2. لاحظوا راح ننطلق دائما من جدول تقدم التفاعل. عندنا كمية المادة الناتجة للناتج CO2 أو للغاز المنطلق CO2 في الحالة النهائية والتي نعبر عليها بالعبارة ان فينال CO2 تساوي 6x ماكس، و x ماكس وجدناه مما سبق يساوي 0.8 ميلي مول. معنى هذا أن ان فينال CO2 تساوي 6 في 0.8 وتساوي 4.8 ميلي مول. هذه كمية المادة الناتجة للغاز المنطلق في الحالة النهائية أو عند نهاية التفاعل. ولدينا كذلك كمية المادة الناتجة للغاز المنطلق نقدر نكتبها بالعبارة التالية: في فينال CO2 على VM. هذه تساوي 4.8 ميلي مول. نحولها للمول راح نكتبها من الشكل 4.8 في 10 قوة ناقص 3 مول. ومنه VF CO2 تساوي VM في 4.8 في 10 قوة ناقص 3. VM هو 25 مول على اللتر أو لتر على المول عفوا في 4.8 في 10 قوة ناقص 3 مول. المول يختزل مع المول، وفي الأخير راح نتحصلوا على قيمة VF للناتج CO2 تساوي 120 في 10 قوة ناقص 3 لتر وتساوي 120 ميلي لتر. الآن كيف نلقاو قيمة تركيز CR3 زائد الحالة النهائية؟ طبعا راح نعتمد على جدول تقدم التفاعل. عندنا كمية المادة الناتجة للناتج CR3 زائد عند نهاية التفاعل تكتب على الشكل 2x ماكس، وهذه وجدناها تساوي 1.6 ميلي مول. لاحظوا باللي كمية المادة الناتجة نقدر نكتبها بدلالة تركيز CR3 زائد على النحو التالي: تركيز CR3 زائد الناتج في حجم المزيج التفاعلي في توتال. ومنه تركيز CR3 زائد في الحالة النهائية
يساوي 1.6 على في توتال الذي يساوي 200 مليلتر. لاحظوا باللي هذه ميلي مول، نحول هذه إلى المول ونحول هذه القيمة إلى اللتر، وتساوي 1.6 مول على 200 لتر، لأنه لهنا راح نضرب في 10 قوة ناقص 3 ولهنا راح نضرب في 10 قوة ناقص 3، تختزل 10 قوة ناقص 3 مع 10 قوة ناقص 3. إذن تركيز CR3 زايد في الحالة النهائية راح يساوي 8 في 10 قوة ناقص 3 مول على اللتر. في الختام أتمنى يكون الشرح مفهوم، وأي إشكالية تحدث فيها يمكنكم مراسلتنا على صفحتنا في الفيسبوك، ولا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.